سبيل مريح تنهدى يا صاحي كي تستريح وبث الدعاء الخفي الصريح يسعك الفضاء الرحيم الفسيح. سبيل الدموع سبيل مريح تنهدى يا صاحي كي تستريح وبث الدعاء الخفي الصريح يسعك الفضاء الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. من منكم يفهم العربية؟ ما شاء الله أغلبيتكم ما شاء الله ما شاء الله تبارك الله. ماذا تخمنون من أي بلد أنا؟ ما شاء الله. هل عندي إشارة هنا ألمانية؟ سبحان الله تعرفون أنا من ألمانيا الحمد لله. على كل حال أنا فعلا مسرور جدا أن أراكم اليوم. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام. أقول لكم أنا أحببت لو أني استطعت أن أعيش هنا معكم وأستطيع أن أدخل أولادي معكم هنا في هذه الحلقة. शेखर है कि मैं आप लोगों को बहुत पसंद करता हूँ। अगर मैं यहाँ होता तो मैं भी अपने बच्चों को दाखिल करता इधर आता। لأن هذه نعمة كبيرة أن الشخص يستطيع أن يحفظ القرآن خصوصا في طفولته. الناس من هو أفضل في هذا العالم؟ كثير من الناس ينظرون إلى لاعب الكرة وإلى النجم في أي رياضة أو في التجارة أو ممثل أو مثل ذلك. ولكن النبي عليه الصلاة والسلام قال خيركم من تعلم القرآن وعلمه. दुनिया में बहुत إن شاء الله. أردت أن أقول لك تصوروا أنتم تجلسون هنا، تصوروا أنتم تجلسون هنا والنبي عليه الصلاة والسلام قال من قرأ حرف من كتاب الله كان له بحسنة وكل حسنة ب10 أمثالها. ولا أقول ألف لام ميم حرف، بل ألف حرف ولام حرف وميم حرف. لقد قلت الكلام إن شاء الله جيد. ثم إضافة إلى ذلك هناك شيء آخر. أنتم تعرفون الآن الإعلام في كل أنحاء العالم يشوهون صورة الإسلام ويصورون صورة سيئة عن الإسلام. فكيف تستطيع أن تدافع عن دينك؟ كيف تستطيع أن تدافع عن هذا الدين؟ كيف تستطيع أن تنصر هذا الدين؟ قال الله تعالى في القرآن يقول وما يأتونك من مثل إلا جئناك بالحق وأحسن تفسيرا. إذا كلما جاء شخص يريد أن يرد على الإسلام أنت تجد في القرآن ما هو تستطيع أن ترد به عليه. ولذلك قال الشيخ محمد عبد الوهاب هو يقول في كتاب كشف الشبهات ولا يأتي صاحب باطل بحجة إلا وفي القرآن ما ينقضها ويبين بطلانها كما قال تعالى ولا يأتونك بمثل إلا جئناك بالحق وأحسن تفسيرا. आजकल आपको मालूम है कि जो है मीडिया के जरिए से बहुत से लोग जो है कोशिश ये करते हैं कि इस्लाम को किस तरह बदनाम किया। ولذلك أنتم الآن صغار ولا تظنوا أنما ترون أصحابكم في المدرسة الذين يذهبون بعد العصر مثلا إلى كرة القدم أو أي رياضة أنهم في النعمة، بل أنتم في النعمة هنا لأنكم الآن تستعدون لكي تكونوا علماء هذه الدنيا إن شاء الله. نسأل الله أن يجعلكم من العلماء الذين يدافعون عن هذا الدين. أن الله يقول في القرآن تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا. أنتم الآن صغار. أنا أقول لكم شيئا، أنا الآن 38 سنة. أتعرفون لما كنت صغيرا أنا رأيت دائما رخصة السياقة
وغرفة السياقة أنت تحصل عليها عندما تكون 18 عاما في ألمانيا. نعم هنا نفس الشيء 18 عاما. وهذه 18 عاما كانت طويلة جدا، ولكن من 18 إلى 36 هذا عين 18 عاما، ولكن هذا كان كأن هذا الوقت يعني جرى فرع. إذا أنت هنا في نهاية الدنيا لفترة وجيزة. في يوم من الأيام أنت ستكون كبيرا، أنت ستكون شيخا، أنت ستكون ممكن 80 سنة، وأنت لو ما اغتنمت هذا الوقت لتقول لنفسك لو أني استطعت أن أرجع مرة أخرى إلى هذا الوقت واستطعت أن أغتنم هذا الوقت. اغتنم 5 قبل 5 قال النبي عليه الصلاة والسلام، منها شبابك قبل حرمك، شبابك قبل حرمك. هذا مهم جدا. أنت الآن تستطيع أن تحفظ القرآن، وتستطيع أن تحفظ أن تحمي هذا الدين، وأن تدافع عن هذا الدين، وأن تنصر هذا الدين. يوم القيامة انظر اللاعبين، مثلا لايونيل ميسي الآن كلكم تعرفونه وليس كذلك؟ وكلهم يقولون ما شاء الله انظر هذا اللاعب، هو لاعب ماهر. بعد 100 سنة بعد 200 سنة لا أحد يعرفه. هذا فقط اسم، هذا فقط اسم مسجل. شوف كان هناك لاعب كرة اسمه لايونيل ميسي، ولكن ماذا هو اليوم القيامة؟ نسأل الله أن يهديه، نسأل الله أن يهدي لايونيل ميسي إلى الإسلام، لأن الإسلام دين الحق، ومن يبتغي غير الإسلام دينا فلا يقبل منه وفي الآخرة من الخاسرين. ولكن أنت إن شاء الله مع الذين حفظوا القرآن. أنت ليس بطل، ممكن أنت لا أحد يعرفك في الدنيا، لست بطلا في الدنيا، ولكن أنت بطل في الآخرة عند الله لأنك من حفاظ القرآن. يا شباب تعالوا كل يوم إلى هذا المركز بهذه النية، وقل لنفسك أنا أريد أن أكون من الذين يدافعون عن الدين، من الذين ينصرون هذا الدين بالقرآن. تعالوا إلى هذا المركز بهذه النية، وتعال إلى هذا المركز بهذه النية أن تكون بطلا عند الله، أن تدخل الجنة يوم القيامة. ادخلها بالسلام، ذلك يوم الخلود، لهم ما يشاءون فيها ولدينا مزيد. ادخلها بالسلام. كل إنسان يريد السلام، ولكن أين يجد السلام الحقيقي؟ في الآخرة. ذلك يوم الخلود. كل إنسان يريد الخلود، ولكن لا يوجد خلود هنا في الدنيا. كل نفس ذائقة الموت، وإنما توفون أجوركم يوم القيامة، فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز. ذلك يوم الخلود، لهم ما يشاءون فيها ولدينا مزيد. كل ما تريد تجد في الآخرة. قال النبي عليه الصلاة والسلام إني أعددت لعباد الصالحين ما لا عين رأت ولا أذن سمعت ولا خطأ قلب بشر. لذلك إخوة شباب اجتهدوا في هذا. وفعلا أحببت لو أني شوف أنا الآن 38 سنة، أنا أسلمت وأنا 38. أنا أسلمت وأنا 22. انظر، نعم 22. انظر، أنا فعلا أحببت لو أني استطعت أن أحفظ القرآن وأنا في سنكم، ولكن أنا كنت 22. أنا أقول هذا دائما لولدي. أنا قلت لما كنت في سنك أنا ما عرفت كلمة من اللغة العربية، وما شاء الله أنتم عندكم الفرصة أن تحفظوا القرآن هنا مع الشيوخ، ولذلك اغتنموا هذه الفرصة. أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم والسلام عليكم. शेख कह रहे हैं कि आप देखो ये आए उन्होंने कुछ नसीहत किया, अल्लाह ताला इसको कबूल फरमाए। سبيل الدموع سبيل مريح، كان هدايا ضحك كي تستريح، وأما الدعاء الخفي الصريح
سبيل الدموع سبيل مريح تنهدى يا صاحي كي تستريح وبث الدعاء الخفي الصريح يسعك الفضاء الرحيب الفسيح سبيل الدموع سبيل مريح تنهدى يا صاحي كي تستريح وبث الدعاء الخفي الصريح يسعك الفضاء الرحيب الفسيح فبالله كم تستطب القروح ويبرأ جروح الكسير الجريح وينشط ذاك السقيم العليم وقد كان بالسهم دهرا طريق